لا شو تشد في نفسك كده، هسمي عليه وارجع اسمي عليك يا حلو. حاج احمد بس يعني. يلا اوعى ايدك اوعى ايدك. سايق عليك النبي ما تعملي لهم حاجه، وعايز الجلاله اللي هيلمسوا لبطحوا. يا اختي مش انا غاليه عليكي زي ما بتقولي؟ طبعا دي بنت ليل جايه تدور عليا، ورحمه الحاج احمد ما تعملي لهم حاجه. يا حبيبتي انا ما عملتش حاجه لحد، هم اللي تهجموا علينا في حتتنا، والواد اللي ورايا ده قال لي ادبه كمان. انتوا اللي تهجمتوا علينا، احنا كنا جايين نسال على الست، لو كنتوا اتكلمتوا معانا بالاصول كنتوا عرفتوا احنا جايين ليه. ايوه احنا كنا جايين عشان خاطر امي. لحقنا نعمل حاجه ولا نقول حاجه؟ ده انتوا كلكم بتتلككوا عشان تتخانوا. هو انت تاني برضو قصر الشر؟ والله هجيب كرشك انت والبنت اللي معاك البلطيه دي. امشي يا بنت ارجعي ورا يا بنت. حقك عليا معاش ولا كان اللي زعل في توتنا، بس هو اللي ما يعرفك يجهلك. انا بنت المعلم صبر ابو شديد في توت الجماليه. اهلا وسهلا يا غالي. وده حسن الجبال ابن المعلم احمد الجبالي الله يرحمه. ابن مين؟ يا نهار اسود ومنيل، مش تقولوا كده من بدري. استغفر الله العظيم يا رب. يا عم حسن حقك عليا يا عم حسن. يا خبر اسوح، اجدع راجل شافتك يا دنيا، اجدع راجل علمنا الجدعانه والكرم والفتوانه، ده سيد الرجاله. النبي حسن ما تزعل مني، انت فوق راس اخويا، حقك عليا بقى. خلاص خلاص يا معلم، الغلط مردود وكتر خيرك. انت عارفه تبقي فتوه وتحمي الست احباب، انت ست جدعه بقى كده. يا روح عمتك تغيبي عني المده دي كلها؟ معلش بقى يا عمتي، غصب عني والله، ستي محرجه عليا اجيلك. اللي هي عامله ايه دلوقتي؟ الوجع اللي بيجي لها في راسها العيان عرف يداوي؟ لا والله يا عمتي لسه، انت حتى ساعات بتعيط منه. الهي يشفيكي يما بحق جه النبي واهل بيته. انا لو رحت المولد النهارده هدايله. إلا قوليلي هي قالت لك إيه لما أنا مشيت؟ ما قالتش حاجة، هي بس قعدت تعيط شوية. والنبي أنا محتاسة مش عارفة أرضيها ولا أرضي فضلي، ده أنا حوستي حوسة. أسره أنت جاية منين؟ هو أنت يا بنت عايزة حاجة؟ لا أنا بس كنت عايزة أحكي لك حاجة صغيرة قد كده، بس تديني الامان الاول وتوعديني انك ولا تزعلي مني ولا تزعليني. ماشي؟ ده انا بقى يا اختي اقعد هنا واسمعك. اديتك الامان ولا هزعل منك ولا هزعلك، ده انت بنتي اللي بطني ما شالتهاش. وبعدين يا بنت انت ليكي حد تاني غير يسمعك. قولي لي يا بنت هو اسمه ايه؟ ابن مين ده؟ اوعي يا بنتي يكون ضحك عليكي. ضحك عليا ايه بس يا عمتي؟ ده انا حيلا بشوفه كل فين وفين. طب قولي يلا. يا بنتي انت مكسوفه، يا بنتي قولي.